السلام عليكم متابعي قناة عرب فوتبول، أو أهلا بكم في فيديو جديد، والذي سنعرض لكم حصاد التوقف الدولي، أزمة بول بوجبا، وآخر أخبار الميركاتو. وقبل البداية نوصيكم بالدعاء للإخوان الليبيين والمغاربة والترحم على الشهداء، وفي الأخير نرجو منكم دعمنا بالإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم جديدنا. حصاد التوقف الدولي. على صعيد منتخباتنا العربية، تعادل المنتخب الجزائري مع نظيره التنزاني في إطار تصفيات كأس إفريقيا، وانتصر في مباراته الودية الثانية أمام السنغال بهدف نظيف. أما منتخب تونس فحقق انتصارين مقنعين أمام بوتسوانا بثلاثية نظيفة، وانتصار آخر في القمة العربية أمام المنتخب المصري. وخاض الأخير مباراته الأولى أمام إثيوبيا وانتصر فيها بهدف نظيف. وفي وسط الألم والجراح، حقق المنتخب المغربي انتصارا أمام بوركينا فاسو بهدف نظيف. وفي أوروبا سقطت ألمانيا أمام اليابان برباعية مقابل هدف وحيد، وكانت آخر مباراة للمدرب هانز فليك، وفي المباراة الثانية في القمة الأوروبية أمام نظيره الفرنسي انتفض منتخب الماكينات وانتصر أمام وصيف بطل العالم بهدفين لهدف. وقبل هذه المباراة انتصر المنتخب الفرنسي أمام إيرلندا بهدفين نظيفين. أما المنتخب البرتغالي فانتصر على سلوفاكيا بهدف نظيف. وأمطر شباك لوكسمبورغ ب9 أهداف كاملة دون مقابل. وفي أول مباريات المنتخب الإيطالي تحت قيادة سباليتي، تعادل المنتخب أمام مقدونيا الشمالية بهدف لمثله، وانتصر على أوكرانيا بهدفين لهدف. أما المنتخب الإنجليزي فتعادل مع أوكرانيا بهدف في كل شبكة، وانتصر أمام اسكتلندا بثلاثية لهدف. واكتسح منتخب الماتادور نظيره الجورجي ب7 أهداف لهدف. وشهدت المباراة أول مشاركة للأمين جمال وأول هدف له، ليصبح أصغر لاعب يلعب للمنتخب في التاريخ، وأصغر من يسجل للمنتخب بعمر 16 سنة و57 يوما. وفي المباراة الثانية للإسبان سحق نظيره القبرصي ب6 أهداف دون مقابل. وفي تصفيات أمريكا الجنوبية انتصر منتخب البرازيل على بوليفيا ب5 أهداف لهدف، وأصبح فيها نيمار الهداف التاريخي للسامبا ب79 هدفا. وقاد ميسي منتخب بلاده إلى الفوز ضد الإكوادور بهدف وحيد، كما حقق انتصارا آخر أمام بوليفيا بثلاثية نظيفة. ميركاتو. بعد مسيرة دامت لأكثر من 10 سنوات، غادر الإيطالي فريق العاصمة الفرنسية بالدموع لينتقل إلى نادي العربي مقابل 45 مليون يورو. وبحسب سكاي سبورت، وضع ريال مدريد عينه على نجم مانشستر سيتي جوليان ألفاريز كخيار بديل في حال فشل التعاقد مع مبابي الصيف المقبل. ونقلا عن مجلة ذا أثليتيك، بدأ ليفربول يفكر في بديل لمحمد صلاح، وطرح اسم فينيسيوس جونيور ومبابي للتعاقد مع أحدهما بعد رحيل النجم المصري. ولا تزال الأزمات تنخر نادي مانشستر يونايتد، وهذه المرة مع سانشو، والذي توترت العلاقة مع مدربه تان هاغ وأصبح منفتحا على الرحيل. وبدأ برشلونة يراقب وضعية اللاعب، ومن الممكن أن يطلبه النادي على شكل إعارة في يناير. وتم تجديد عقد كيلا وولكر مع السيتي إلى غاية 2026. وجدد فولهام عقد لاعبه بالينيا إلى 2028. أخبار الأسبوع. يعيش بول بوجبا أسوأ فتراته الكروية، فبعد مباراة فريقه ضد أودينيزي سقط اللاعب في اختبار لكشف المنشطات، وهناك شكوك حول تعاطيه لهرمون التستوستيرون، والذي يساعد في زيادة القوة البدنية.
وتم إيقافه احترازيا بعد ثبوت وجود الهرمون في العينة الأولية. وفي حال ثبوت تعاطي اللاعب لهذه المادة المحظورة قد يواجه عقوبة تصل إلى الابتعاد عن الملاعب ل4 سنوات. ويدرس النادي الإيطالي إمكانية فسخ عقده مع اللاعب في حال إدانته. وخرج اللاعب للدفاع عن نفسه مؤكدا عدم تعاطيه لهذه المادة، وأنه يمكن أن يكون قد تعاطاها عن طريق الخطأ، حيث قال أنه كان يتناول مكملات غذائية. وسيلجأ اللاعب لإجراء اختبار مضاد لكشف براءته. وتلقى صاحب 30 عاما دعما من منتخب بلاده وعلى رأسهم المدرب ديشام. ولا زلنا مع نادي السيدة العجوز، حيث خرجت بعض التقارير أن عائلة أنييلي المالكة للنادي منذ 100 عام تفكر في بيع النادي بسبب تراكم الديون والوضعية الصعبة التي يعيشها. ثم تم نفي هذه الأخبار بسرعة. ولا تزال أزمات اليوفي متواصلة، حيث يتجه نجمه السابق رونالدو إلى مقاضاة النادي بسبب مستحقاته المالية منذ فترة الكورونا، والتي قد تصل إلى 20 مليون يورو. وفي تطور جديد في قضية روبياليس، قام الأخير بالاستقالة من منصبه استجابة لضغوط كبيرة واجهها من عدة أطراف، خصوصا بعدما قامت والدته بالإضراب عن الطعام. ورغم هذا لا تزال لاعبات المنتخب رافضات للعودة لتمثيل البلاد، ويطالبن بمزيد من التغييرات. وسيدخل النجم السابق لريال مدريد إيكارو كاسياس سباق الترشح لخلافة روبياليس، ومن بين المرشحين الآخرين ماتيو لاهوز وماتيو أليمان. وتم استبعاد سانشو من التدريبات الجماعية بسبب مشكلته التي ذكرناها سابقا. وأعلن نادي الشياطين الحمر إقصاء لاعبه أنتوني من الفريق إلى حين انتهاء قضيته المتعلقة بالاعتداء. وأعلن الفيفا قائمة المرشحين لجائزة ذا بيست، والتي تعرض لكم الآن.